عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية. هذه الحلقة رقم 1043، ونحن لازلنا في كتاب المبادئ الحقيقية للشريعة الإسلامية، وفي المبدأ الرابع اللي هو العدل والقسط. هذه الحلقة عن القسط في الثروة، اللي هي العدل الاجتماعي، العدالة الاجتماعية، التكافل الاجتماعي. احنا كنا تحدثنا عن القسط في التعامل مع الله جل وعلا، وفي القسط في التعامل بين الناس، وفي التجارة إلى آخره. هذه الحلقة عن العدالة الاجتماعية. أولا، الموارد في هذا الكوكب الأرضي هي للبشر على قدم المساواة. ربنا سبحانه وتعالى سخر لنا ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه. جميعا منه، ده في سورة الجاثية. يعني كل الأشياء اللي موجودة في السماوات، حتى ما لم نصل إليها فيما بعد، يعني حتى الآن لم نصل إليها، لكن اللي موجودة في الغلاف الجوي إذا وصلنا للمريخ، اللي موجودة في الأرض، في باطن الأرض، في البحار، في الجبال، في الصخور، في الزراعة، في الأمطار، ده كله مسخر لنا. البحر مسخر لنا، الأنعام مسخرة لنا. وربنا ما قالش احنا سخرناها للعرب، ولا قال سخرناها لشعب تشيكوسلوفاكيا، ولا قال سخرناها لشعب استراليا. قال لي يعني سخر لنا كلنا. إذن هي مسخرة لنا كلنا، للبشر. يعني خلق لنا ما في الأرض جميعا، لنا سخرها لنا. وربنا قال عن كوكب الأرض: وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين. قدر فيها أقواتها، يعني الموارد اللي هي بتأتي منها بقى، يعني سبل المعيشة، سواء كانت معادن، سواء كانت أنهار، أو سواء كانت كذا أو كذا كذا. ربنا حطها في داخل هذا الكوكب، يعني حطها في 4 أيام بأيامه هو جل وعلا. يعني خلق السماوات والأرض في 6 أيام، لكن ال4 أيام التانية اللي خلق الأرض ديت زمن تاني. أهم شيء اللي يهمنا في الموضوع بتاعنا إن ربنا قال: قدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين. ديت بقى نتوقف معها دقيقة واحدة. يعني ربنا قدر الأقوات بتاعة البشر لكل جيل من أجيال البشر، من أول آدم وقوم نوح لغاية آخر جيل سيشهد قيام الساعة. ربنا قدر الأقوات دي وقال لك يعني دي للبشر جميعا سواء. لمين؟ للسائلين، للي يدور عليها. يعني معناها انك انت مثلا رحت وبتفحر بتدور على معدن، فطلع لك معدن، طلع لك بترول. فالحفر ده متاح للجميع. مثلا طبعا ممكن ينظم في خلال الدولة الإسلامية، لكن هو متاح لأي حد يفحر، واللي هو بيسأل، اللي هو بيدور، اللي هو بيبحث، اللي هو بيسير في الأرض، اللي هو يبحث يعني كيف خلق الله هذا وذاك، اللي بيدور. فإذا هنا بقى في سواسية وفي تكافؤ فرص. السواسية للجميع، السائلين اللي هم بيبحثوا عن هذا. ف ده تكافؤ الفرص، يعني معناها ان هو في قدرات. يعني برضو هو من ضمن الموارد اللي ربنا أودعها في هذه الأرض، الموارد أيضا اللي هي في داخل الإنسان نفسه، اللي هي بيسمى القدرات الفردية. يعني واحد الذكاء بتاعه متوسط، واحد الذكاء بتاعه عالي، واحد الذكاء بتاعه أقل من المتوسط، واحد عنده صحة حلوة، واحد عنده قوة في الجري، واحد عنده ذكاء اجتماعي، واحد عنده ذكاء سياسي، واحد عنده ذكاء. الناس بتختلف. وبنقول احنا تنمية الإنسان أو تصنيع الإنسان ده أهم ثروة. يعني تخيل مثلا إن ولد بريطاني وجه اتولد أبوه وأمه بريطانيين، وبعدين اتولد في موزمبيق.
وعاش في موزمبيق بنفس مستوى الثقافة، هيطلع زيه زي بتوع موزمبيق. أن التعليم بتاعه أو التصنيع بتاعه هابط. تخيل عيل أبوه وأمه من موزمبيق واتولد في لندن وعاش في لندن وتعلم في لندن، هيبقى المستوى التصنيع بتاعه على نفس المستوى بتاع انجلترا. ففي حاجة اسمها تصنيع الإنسان بالتعليم، وديت حاجة يعني مفتقدة تماما في كوكب المحمديين. لكن احنا عايزين نقوله ان سواء السائلين ده بتعطي الفرصة لكل صاحب موهبة ان هو يستغل وانه يسعى في الارض. وعلشان كده بيحدث يعني كما يحدث في تفاوت في القدرات الفردية، بيحدث فيه تفاوت في الدخول. يعني واحد ذكاء بتاعه متوسط وبيشتغل عامل بالأجرة مش هيكون زي واحد الذكاء بتاعه عالي جدا وبيشتغل في معمل أو بيشتغل في كذا أو كذا أو عنده كذا. واحد عن كسول غير واحد يعني شعلة من النشاط. فمن هنا بقى بتختلف الدخول أو بيختلف مستوى المعيشة، بيختلف الوضع الاقتصادي. وده برضو من ضمن ما ربنا قال جل وعلا، قال والله فضل بعضكم على بعض في الرزق. ففي واحد بيرزق بجريه وبتعبه الى اخره، وفي واحد الرزق بتاعه يعني ربنا قدره عليه لانه هو يعني محتاج لهذا. هنا بقى بتاتي تشريعات الاسلام في العداله الاجتماعيه، وده تعرضنا لها كتير في يعني خاصة في موضوع كتاب الزكاة. كتاب الزكاة تعرضنا فيه لحقوق اليتيم وحقوق الفقير وحقوق المسكين وحقوق حتى يعني أولي القربى وحقوق ابن السبيل وحقوق الجار. يعني كل الحاجات دي الإحسان والإعطاء بالصدقة، الصدقة الفردية أو الصدقة الجماعية إلى آخره. وقلنا برضو قبل كده ان من ضمن يعني ان حين يعطى الفقراء فده بيساعد على سرعة دوران رأس المال. يعني ليه بقى؟ لان الفقير مستهلك. يعني تخيل بقى ان انا صاحب مصنع وعنده عمال وبيطلع لي دخل مثلا $1000 في اليوم، قصدي ربح يعني. فبطلع 10% وبأعطي هذا الربح للناس الفقراء اللي حواليا زي ما ربنا قال. الناس الفقراء دائما مستهلكون، فهو الفلوس اللي خدها مني والفلوس اللي باخدها من واحد تاني وتالت بيروح يشتري. فبيروح بيشتري، مين اللي بيستفيد من الشراء بتاعه؟ صاحب المصنع ده وصاحب المصنع ده وصاحب المتجر ده. فإذا المال بتاعه، المال اللي هو بيطلع صدقة، بيدور في داخل المجتمع وبيدور بيشغل المصانع. العامل اللي هو يعني بيشتغل في المصنع عندي بياخد الأجر بتاعه، بيشتري من هنا ومن هنا. فربنا سبحانه وتعالى برضو في سورة الحشر منع ان هو ما يفيء الى بيت المال اللي هو الخزينة بتاعت الدولة ان يعطى منها الاغنياء. وقال لك يعني وحدد الناس اللي هم الفقراء المحتاجين اللي هم مصارف الفيء، وقال لك لكي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم، عشان خاطر مش يتركز لما تدي الأغنياء وهو مش محتاج فأنت بتحوله من غني إلى مترف، وده غلط. لأن لما يكون في طبقة مترفة يبقى إرهاص بهلاك المجتمع. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها فسقوا فيها بحق عليها القول فدمرناها تدميرا. فبالتالي لابد إن يكون في إعطاء للمحتاجين. الفقير مش معنى الفقير في المال فقط، الفقير في المال والفقير في الصحة، المريض اللي هو أن افتقر يعني فقير يعني محتاج. في واحد محتاج للتعليم، ولد كويس لكن مش معاه فلوس. في واحد محتاج للعلاج، في واحد محتاج للسكن، في واحد محتاج للزواج. طبعا معناه محتاج اللي مش معاه. فبالتالي بقى الفقير هنا مش مجرد ان احنا الفقير اللي هو فلوسه قليلة، لا، الفقير اللي هو المحتاج محتاج لأي شيء من الأشياء الأساسية. ويعني برضو احنا قلنا قبل كده ان الفقير والمسكين وبتاع ما فيش فيها مسلم
وما فيهاش مسيحي، لا، الفقير هو فقير بغض النظر عن دينه وعن مذهبه وعن توجهه إلى آخره، هو فقير بيستحق حقه كفقير. ده بقى كله كده مع بعضه اسمه العدالة الاجتماعية، اسمه العدل الاجتماعي، اسمه التكاتف الاجتماعي. ده اللي بيخلي ان المجتمع كله فعلا يعني يعطف بعضه على بعض. واحنا بنذكر ان المسكين بالذات، وجود مسكين معناها ان وجود عاهة كبيرة في المجتمع. يعني المسكين معناها الانسان اللي هو بيلاقي مشكلة في حكاية الاكل. يعني الفقير عادي، لكن لما يكون فقير للطعام ده يبقى مسكين. فإطعام المسكين ده تكرر كثيرا في القرآن الكريم. وطبعا بيحدث أنه تأتي أوقات مجاعات أو تأتي كذا أو تأتي كذا، لابد من بتتسع يعني دائرة الفقر، ويتحول الفقراء إلى مساكين، ويصبح الحصول على القوت مشكلة، ويصبح المساكين كتار. لابد هنا بقى من إطعام المسكين. ده كله من ضمن العدل الاجتماعي. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية في قناة أهل القرآن وموقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.